عندي واحد المشكلة مع واحد الضابط هنا مدينة اسفي. هنايا انا كنبيع وشري انا وياه في السيارات لمدة عام ونص، هي حتى العامين تقريبا شكون كنبيع وشري انا وياه بخير وعلى خير. وقع لنا واحد المشكلة في واحد السياره دي ميغان 3، ميغان 2. كنا شريناها مع السيد. من شريناها مع السيد عندنا واحد شي 15 يوم، كان عندي شي اصلاح كنصلح بها. السيد عيط ليا قال لي على حساب l'assurance انا راه شرا السيارة مول. حنا شريناها بالكارت، شريناها بالوكاله، ال carte grise باقا بسميت مولاها. عيط ليا قال لي ودي راني شريت واحد السيارة اخرى، l'assurance نقلب فيها. قلت لي صافي، الله يسخر الامور، انا غادي نصوري. عطيتو هو 400 درهم، قلت لي كمل 400 درهم وسير صوري. حطيت لي الطوموبيل، انا هزيت الطوموبيل، كنت مسافر عندي واحد الغرض في اكادير. هزيت الطوموبيل نسيبي، مشيت لاكادير خديت غراضي. اذا بي فاش كنرجع كنلقاه شد l'assurance، هذا كان مصور داير la photocopie، égalisا ليا وخلى ليا وسط الوراق. فاش تمي جاي درت الحادثه، هرب بيا الناس، قلبت بيا الطوموبيل. اذا بي كنتفاجئ ان ما كايناش l'assurance وانه رفع بيا شكايه. علاش؟ باش يتملص من ديك انه كيبيع شي في السيارات والوكالة بسميتو هو. انا داخل بها بواحد ال montant شوية ديال الفلوس، ولكن هو حاطي فلوس كثيره. انا حنا ما عندناش، ما بيناتناش، كيدير الوكالة بسميتو ما عندناش مشكل، كندير الوكالة بسميتي ما عنديش مشكل. حنا كنا زعما كنا ثقة بعضياتنا، كنا بحال خوت، يجي عندي للدار، نجي عنده للدار. نهار دار الفدق نجي عنده، خاصو هادي نجيب ليه، مرتو ولدات ليه كنمشي نجيب ليه، خاص هذا وكندير ليا داير واحد opération على الفدق، وكان بحال خويا وكان سميتو. تا دار بيا شكايه، انا درت بيه شكايه، دار بيا شكاية وعيط على شي شهود، عيط لهم، هو اللي عيط لهم استدعاهم، قال لهم لا في البوليس، قال لهم استدعوا هاد الناس يجوا. فجاو شهدوا فيه، هو شهدوا فيه، قالوا لي لا، حنا كنعرفوا انك كتبيع تشري انت وياه وحنا عارفينها، وديما شحال من مرة كان كيقول لنا سير عند احمد، راه احمد هو كلشي، راه كيبيع يشري معايا، راه مشروك انا وياه. قالها لي، قالوها لي، قلتيها بفمك. اذا به من دارت عليه القضيه، نط انا درت شكاية به على حساب l'assurance، ما سولاش ليا، ما تعوضتش في l'assurance. والسيد كامل داز هادشي ومازال باقي كيتمادى، مازال كيصيفط ليا الهضره، مازال كيتم ديزويد ديالي بصبعو ها ويقول للناس تصور انا عندي ناس، عندي واحد السيد في المحكمه، عندي ناس ديالي كيعاود، شي ناس اخرين كيعاودوا ليا. دار لي. انا اللي بغيت، اللي كنطالب هو انا كنطالب بحقي معنويا وماديا، وزعما انني ما غنتفاكش. في الجمعية الوطنية للدفاع عن حقوق الانسان بالمغرب وعضو المكتب التنفيذي. كيف ما قلنا اننا توصلنا بمجموعه ديال طلبات المؤازره من طرف العديد من المواطنين من الساكنة ديال مدينة اسفي، اللي كيشتكون منها من الضرر الذي لحقهم من احد ضباط الشرطة بمدينة اسفي. في الحقيقة كيف ما قلنا هما حكاو لنا مجموعة يعني من التصرفات يعني اللي هي مرفوضه بشكل مطلق والمخالفة يعني التوجهات العامة ديال البلاد والتوجهات ديال اعلى السلطة في البلاد، الرامي الى القطع من مثل هذه السلوكات اللي هي في الحقيقة تمس بالجهاز ديال الامن اللي في حقنا نحييه واللي كنعتبروه بانه جهاز كيقوم بدور مواطن بامتياز. كتبقى هذه يعني حاله من الحالات كيف ما قلنا المعزوله، ولكنها مرفوضة في نفس الوقت، وكيتوجب يعني ربط او لا يعني تطبيق كافة الاجراءات الادارية والقانونيه في حق كل شخص اللي كيحاول يعني يمس استدعوا السارق. مني جاو عندي عيطوا لي انايا، ما بقاش التليفون مسروق ولا التليفون ضايع، ما بقاش التليفون بانه مسروق ولا التليفون بانه ضيع، دار لي ضايع، ما بقاش سرقه. مني مشيت عمرت مع ولدي وعطاو السلسلة ديالو، لقاو التليفون ديالو هو هذاك اللي كان اللي شرا السيد ب1000 درهم. مني السيد اللي كان عمر لي على السرقة عنده شي déplacement في الشمال، ما عرفت فين، خلى المحضر ديال. ديال التليفون المسروق لولدي. ملي خلاه شدوا هاد السيد الضابط في الدائرة السابعه، شد المحضر، قلب ودار ضايع بان التليفون ضايع ماشي مسروق. عيطوا عليا قال لي شوفي التليفون ديالك. طلع ولدي الفوق، هبطت لتحت انايا. مني هبطت لقيت هاد السيد حط التليفون لولدي وهدد ولدي، قال لي هذا هو التليفون تاعك. قال لي لا، قلبوا ولدي، قال لي لا ماشي التليفون تاعي، هذا مخبوش من الجناب، ماشي التليفون تاعي، التليفون تاعي هاد الكرتونه فين هي وماشي ديالي انا، هذا التليفون تاعي باقي جديد. قال لي لا خذ التليفون، التليفون هو ديالك. وضربوا مع الطابله وقال لي تاخذوها وما تمشيش تاخذوه، قال لي غنمشي للنيابه العامة وما بقيتش غتاخذوه. فعلا داكشي اللي قال هو اللي كاين. مشى للمحكمة التليفون، شوية جاني التليفون من الولايه، عيطوا عليا داروا معايا بحث انني امه السارق دايرة لها تشهير، بانني انا دار ليا شي مشاكل كثيرة، قديمة دار ليا، حط ليا على ال dossier تاع السرقة تاع الهاتف تاع ولدي. ملي جيت نهضر معاه انايا قلت له هادشي راه ما كاينش، انا غير ولية الامر ديال ولدي، لان ولدي قاصر، غير ولية الامر ديالو. قال لي لا، من غير هادشي راه كيدير هاد لمت هاد الولد اللي سرق هاد الولد اللي لقينا عنده التليفون، لقيناه عنده ما مسروقش ليك ضايع. قلت لهم لا، التليفون تاع ولدي مسروق من la salle تاع الشبالي. هاد الضابط، هاد الدري اللي سرق لي التليفون لولدي.